هذه كاع ماشي خدمه صاحبي. تروح تخطب زهيره وحنا ولاد حومتك ولا الدوار وما تقولناش، تحسب حنا بينا حسدوك. نيشان، عندها صح، عندها صح. comme si جيت عقون وبهلول، ماشي خليت الشيرات شابات هنا في الدوار، روحت زهيرة نخطب زهيرة. واه. حسبها شارابوفا. اقول لكم، قال لك 100 تخطب وواحد يدي. انا النهار الاول ما خطبتهاش هي، سمعتني؟ وما جيت في الهضره هضره هضره نيشان، وبغيتو هضره وتقعد غير كيما راك perroquet. سمعتني؟ ما تهضروش هضره ودنيكم. انا هذيك خطبتها و normal، نقول لها نبطل نبطل، وغاني نقول بوخوها باللي غادي نبطل غادي نبطل، ما كاش problème. انت خليني نهضر حنبوك، شغل راني منرفي صاحبي. انت مطرطر تقول مع شو بيبطل. تتبطل. انتم هذا مع الشك محاسبينه، الله يرحم بوك. نقولها له نقولها له نقولها له في وجهه. déjà ها ولا فايت ها. العشو اروح اروح. اسكت. قسما بالله اليوم ما تشدنيش شغلو، ما تشدنيش شغلو. خليه يهضر، خليه خليه يهضر. اسمع لي. خليه يهضر. اش كاين نسيبي؟ اش كاين؟ قال لك بالله. انت قلت لها. قول. اسكت. اش قال؟ خليه يقول لك، هو يقول لك. شنو نقول لها انت؟ هو يقول لك، هو يقول لك. اهدر يا صاحبي، اهدر، واحد راه لا لا، تهدر، ما كان والو، ما كان والو، راه عندك غير هضره معاك ما يقولها لك. اش كاين نسيبي؟ لا، ما كان والو. عندي هضره معك. قول لي. عندي هضره معك. اجي خفني، راني جاي، راني كاتل نص الدوار صاحبي. هذا صاحبي هذاك كويره راني ضربته بدماغ و40 واحد قاعد يرجعوا على الارض. هدر صاحبي هدر. قول له، قول له. اش كاين؟ قول لك، قلت لك على لا قول لك راك تنهج، ما تريح روحك غير بشويه. بغيت نسقسيك على الواطه زادوا فيهم. وانا اش حازني باللواط؟ انا اش حازني باللواط؟ انا نعرف اللواطه؟ ما تعرف لهمش. انا نعرف الحديد. بس انا غير بغيت نقول لك هذا مكان. اش تقول لي؟ على اللوطو. توصل فيه. ما نعرفش انا، انا نعرف الحديد. الله اكبر. نعوج، انا نعوج الحديد انا صاحبي. شوف. ها. شوف توصلنا. كان والو سيبي؟ كان والو. لا لا. ايوا السلام عليكم، عندي غزوه، راني ماشي. بسم الله بسم الله، صاحبي صاحبي، لا حول ولا قوة الا بالله. اي انتم تقولوا لي. آه. تقولوا نقول له. قال لها الوطا شحال يديروا. زادوا فيهم. زادوا فيهم. انتم مش مربينا. عوج الحديده قلبه مات.